هنتكلم دلوقتي على auscultation of the heart. زي ما اتكلمنا في الشيست وقلنا بسمع بايه، بسمع فين، وبسمع ايه. في الكارديولوجي برضو بسمع بالسماعة، بس بستخدم الديافراجم والكون او البيل، بيسموها البيل او الكون. بسمع الهارت كله بالديافراجم، وبسمع بالكون حاجات معينة اللي هي ايه، اللي هي low frequency sounds. زي ايه؟ زي المرمر بتاع الميترال ستينوزس، وزي third and fourth heart sounds S3 and S4. يبقى انا لازم اما اسمع الهارت اسمعه بالديافراجم، ولازم لما اسمع الايبكس والترايكاسبيد اريا اقوم سامعه بالكون كمان او بالبيل، عشان الميترال ستينوزس والترايكاسبيد ستينوزس، وعشان S3 و S4. يعني الاقيك وانت حاطط على الايبكس حاطط ديافراجم وبقالب وحطت الكون او البيل عشان تسمع الايبكس كويس. لما اجي اسمع بالكون او بالبيل لازم ما اقومش عامله اكسسيف بريشر على السكين، ما اقومش ضغطه بالسماعه جامد وانا بسمع بالكون. لو ضغطت كده هتحول لديافراجم وسوف افقد المرمر بتاع الميترال ستينوزس، ولو في S3 او S4 مش هقدر اسمع. عرفنا اول حاجه هنسمع بايه، قلنا بالسماعه، ولازم لما اسمع بالسماعه في الكارديولوجي اسمع بالديافراجم واسمع بالكون، والاقيك سمعت بالاتنين، بالذات الايبكس والترايكاسبيد اريا. تاني حاجه ايه الارياز اللي بسمعها، بسمع فين، اسمها اوسكالتاتوري ارياز. اول معلومه لازم اعرفها ان الاوسكالتاتوري ارياز مش هي الاناتوميكال ارياز. يعني لما اسمع الميرمر بتاع ميترال ستينوزس او ميترال ريجرش بحطه على الايبكس، مش معناه ان الميترال فالف في هذا المكان، انما ده معناه ان البيست ساوند يتسمع بتاع هذا الميرمر في هذا المكان. ايه الاوسكالتاتوري ارياز اللي لازم اسمعها بالسماعه؟ اول حاجه الميترال اريا موجوده عند اللي هي في الايبكس عند الليفت فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين. تاني اريا لازم اسمعها وليك حاطط السماعه عليها ترايكاسبيد اريا، دي مكانها فين؟ عند الاسترنم lower end of the sternum to the left. تالت اريا اقوم طالعه على الليفت باراسترنال اريا اللي هي اريا 3 و4 و5 left intercostal spaces. رابع اريا لازم احط عليها السماعه البلمونري اريا اللي هي موجوده في السكند left intercostal space. خامس اريا اللي هي aortic اريا موجوده عند السكند right intercostal space. واخر حته لازم احط عليها السماعه اسمها السكند اورتيك اريا. السكند اورتيك اريا دي موجوده عند الثيرد ليفت انتركوستال سبيس. ايه السكند اورتيك اريا؟ الروماتيك اورتيك ريجرش ما بتسمعش على الفيرست اورتيك اريا اللي هي عند السكند رايت سبيس، لا بتسمع احسن حاجه عند السكند اورتيك اريا اللي هي عند الثيرد ليفت انتركوستال سبيس. يبقى تاني اوسكالتاتوري ارياز اسمع الميترال اريا، ترايكاسبيد اريا، ليفت باراسترنال، بالمونري، اورتيك اريا اند سكند اورتيك اريا. ده الاربعه الاساسيين، ميترال، ترايكاسبيد، بالمونري، اورتا. ومنساش كمان الليفت باراسترنال والسكند اورتيك اريا اللي موجوده في الثيرد ليفت انتركوستال سبيس. عرفنا اسمع بايه، عرفنا اسمع فين، اوسكالتاتوري ارياز اللي لازم تسمعهم. تالت حاجة اسمع ايه، لما اجي اقولك اوسكالتيت يا دكتور الايبكس او اوسكالتيت البلمونري اريا، في 3 بوينتس لازم تعلق عليهم. ايه هما البوينتس دول؟ اول حاجة الهارت ساوندز، تاني حاجة الميرمرز، تالت حاجة الاديشنال ساوندز او اكسترا ساوندز. يبقى لما اجي اقولك اوسكالتيت ذا ايبكس هتعلق لي على 3 حاجات: هارت ساوندز هما الفيرست والسكند هارت ساوند، ميرمرز، additional sounds. انا دلوقتي خلاص هحط السماعه عشان اسمع. حطيت السماعه على الميترال اريا على الايبكس اوف ذا هارت. عايزه اعرف فين الفيرست هارت ساوند، هحط ايدي، حاطه السماعه على الايبكس اهي، واحط ايدي التانية على الكاروتيد ارتري. الخبطه او الصوت اللي جاي مع رفعه ايدي على الكاروتيد نتيجه البالسيشن اللي بتاعت الكاروتيد اللي بترفع ايدي، ده الفيرست هارت ساوند، وده بداية السيستول. تاني، على اول حاجة احط السماعة على الميترال اريا او على الايبكس. الصوت اللي بسمعه
مع رفعة ايدي على الكاروتيد وانا حاطه ايدي التانية على الكاروتيد ارتري. رفعة ايدي مع البلس مع الابستروك بتاع الكاروتيد هو ده الفيرست هارت ساوند، واللي وراه ده على طول السيستول. فيرست هارت ساوند ده بيكون من ايه؟ بيحدث ليه؟ بينشأ نتيجة closure of mitral and tricuspid valves. يبقى الفيرست هارت ساوند ليه mitral component بيتسمع على الايبكس، وترايكاسبيد component بيتسمع على الترايكاسبيد اريا، بس الميترال component اعلى من الترايكاسبيد component. خلاص انا حطيت السماعة على الميترال اريا اللي هي على الايبكس اوف ذا هارت، وخلاص عرفت فين الفيرست هارت ساوند. اعلق عليه ايه الاحتمالات؟ يا اما يكون الفيرست هارت ساوند ده نورمال، يا اما يكون accentuated يعني عالي، يا اما muffled يعني قليل ويك او soft، يا اما variable. تاني يبقى الفيرست هارت ساوند اول حاجة لازم اعلق عليه normal، accentuated، muffled او variable. normal ده الطبيعي طبعا. accentuated يعني ايه؟ high او increased. في حالات ايه؟ حالات الميترال ستينوزس، حالات التاكيكارديا، في حالات الهايبر دايناميك ستيتس زي انيميا، يعني عنده انيميا او فيفر او ثايروتوكسيكوزس، الاقي الفيرست هارت ساوند accentuated اور هاي. ممكن الاقي الفيرست هارت ساوند muffled اور ويك، ده في حالات الميترال ريجرجيتيشن او حالات الترايكاسبيد ريجرجيتيشن، بس طبعا هيبقى على الترايكاسبيد اريا. حالات الكارديوميوباثي، اي ماسل ديزيز، كاردياك ماسل ديزيز زي مايوكاردايتس زي كارديوميوباثي، او اي كونديشن ممكن يخلي في صوت ما يوصلش بسهولة زي حالات الاوبيزيتي وحالات الانفيزيما او بلورال افيوجن. كل دي بتخلي الفيرست هارت ساوند صوته مافلد اور ويك. الحاجة الرابعة ان الاقيه فاريبل. فاريبل يعني ايه؟ ملخبط، تك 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 تك. فاريبل انتنسيتي في حالات الاتريال فيبريليشن. يبقى اما اعلق اول ما اسمع فيرست هارت ساوند لقيته خلاص، اول حاجه اعلق عليه لازم تقول لي الفيرست هارت ساوند ده نورمال ولا اكسنتويتد ولا مافلد ولا فاريبل. السكند هارت ساوند ده produced by closure of aortic and pulmonary valves. يعني اما اعلق على السكند هارت ساوند بعلق عليه وانا بسمع البيز اوف ذا هارت. يعني ايه؟ وانا حاطه السماعه على البلمونري والاورتيك ارياز، معلقش عليه خالص على الايبكس. تاني السكند هارت ساوند ده بيتكون by closure of aortic and pulmonary valves. يبقى ده هسمعه احسن حته على الاورتا، ده الاورتيك كومبوننت، وعلى البلمونري اريا اللي هي pulmonary component of the second heart sound. ده طبعا بسمعه بالديافراجم. لما اجي اعلق عليه ممكن يكون نورمال او ممكن يكون accentuated او يكون muffled. يعني في 3 احتمالات. السكند هارت ساوند انا بعلق عليه على البيز اوف ذا هارت اللي هما البلمونري اند فيرست اورتيك ارياز. في عندي 3 احتمالات، يا اما نورمال يا اما accentuated يعني صوته عالي بيفرقع في ودني جامد على الاورتيك اريا في حالات السيستميك هايبرتنشن، وعلى البلمونري اريا في حالات البلمونري ارتيريال هايبرتنشن. طب مافلد او ويك او سوفت سكند هارت ساوند في حالات ايه؟ على الاورتيك اريا في حالات الاورتيك ريجرجيتيشن او اورتيك ستينوزس، وعلى البلمونري اريا في حالات البلمونري ستينوزس. يبقى تاني لما اعلق على السكند هارت ساوند بعلق عليه على البيز اوف ذا هارت اللي هي البلمونري اورتيك ارياز. بعلق عليه عندي 3 احتمالات، نورمال او accentuated او muffled. خلصت كده كومنتنج على الهارت ساوندز. تاني حاجه هعلق عليها في الاوسكالتيشن اوف ذا هارت ميرمرز. في ميرمر ولا مفيش؟ ولو في ميرمر، لو مفيش ميرمر هقولي نو ميرمرز، انما لو في هتعلق على 5 حاجات. ايه هي الحاجات دي؟ اول حاجه التايم اوف ميرمر، تاني حاجه السايت اوف ماكسيمال انتنسيتي، مسموع اعلى حته فين هذا الميرمر، تالت حاجه البروباجيشن، رابع حاجه الكاركتر اوف ذيس ميرمر، خامس حاجه الجريد. يبقى بعد ما علقت على الهارت ساوندز تاني حاجه اعلق عليها الميرمرز. مفيش ميرمرز اقول نو ميرمرز. في ميرمر لازم اعلق على 5 حاجات، تايم، سايت اوف ماكسيمم انتنسيتي، propagation، character and grade. اول حاجه هنتكلم عليها من التايمنج بتاع الميرمر. يعني الميرمر ده سيستوليك ولا دياستوليك؟
السيستوليك ميرمرز mitral regurg aortic stenosis and VSD اللي هي ventricular septal defect. الدايستوليك ميرمرز زي الميترال ستينوزس والاورتيك ريجورج. احنا بنتكلم اكتر عن الميترال اورتيك ميرمرز انها مور كومن عن الترايكاسبيد والبلمونري ميرمرز، عشان كده بنتكلم عليهم اكتر. السيستوليك ميرمرز ممكن تكون بان سيستوليك، يعني اسمع الميرمر طول السيستول في حالات الميترال ريجورج والفي اس دي، او تكون ميد سيستوليك او بتسمى ايجيكشن سيستوليك اللي هي مفصوله عن الفيرست هارت ساوند في مسافه لا ايزومتريك كونتراكشن فيس في حالات الاورتيك ستينوزس. الدايستوليك ميرمرز زي الميترال ستينوزس واورتيك ريجورجيتيشن. الميترال ستينوزس ده ميد دايستوليك ميرمر، وايل الاورتيك ريجورجيتيشن ده ايرلي دايستوليك ميرمر. تاني يبقى سيستوليك ميرمرز ميترال ريجورج اورتيك ستينوزس في اس دي. دايستوليك ميرمرز زي الميترال ستينوزس اند اورتيك ريجورج. تاني حاجة هعلق عليها في الميرمر site of maximal intensity، مسموع أعلى حتة فين. ليه؟ الميترال ميرمرز don't propagate، دايما localized بتتسمع على الابيكس، ما عدا الميترال ريجورج ممكن propagate للأكزيلا، إنما الأورتيك ميرمرز بتتسمع في أي حتة في الهارت. يعني ممكن أورتيك ستينوزس مثلا، ميرمر بتاع أورتيك ستينوزس أسمع السيستوليك ميرمر بتاعه على الابيكس. عشان كده لما بعمل اوسكالتيشن بسمع كل الارياس وبسمع الاريا اوف السايت اوف ماكسيمال انتنستي. ميترال ميرمرز بتسمع على الابيكس، ميترال ستينوزس وميترال ريجورج. ترايكاسبيد ميرمرز بتسمع على الترايكاسبيد اريا. اورتيك ميرمرز الاورتيك ستينوزس بيتسمع على الفيرست اورتيك اريا، والروماتيك اورتيك ريجورج بيتسمع على السكند اورتيك اريا. البلمونري ميرمرز بتسمع على البلمونري اريا، والفي اس دي بتسمع على الليفت باراسترنال اريا. تالت نقطة هنعلق عليها في الميرمر بعد التايم بتاعه بقى وبعد سايت اوف ماكسيمال انتنستي هنعلق على البروباجيشن. يعني الميرمر ده بيسمع فين؟ زي ما قلنا الميرمر بتاع ميترال ستينوسيس ده لوكالايزد، بيبقى سمع بس على الابيكس، ولو العيان نام على الليفت لاترال بوزيشن صوته بيعلى. يعني يخلي العيان ينام على جنبه الشمال الاقي صوت الميرمر يعلى، ولو خليته عمل اكسرسايز كمان يعلى اكتر. الميرمر بتاع الميترال ريجورج بيتسمع برضو على الميترال اريا، انما كان بروباجيت تو ذا اكزيلا. الميرمر بتاع الاورتيك ستينوسيس ده الميرمر عالي جدا وبيتسمع في كل حته في الهارت، يروح في كل البريكارديوم ويسمع كمان في الكاروتيدز. يعني لو حطيت السماعه على الكاروتيد اسمع صوت الميرمر. الميرمر بتاع الاورتيك ريجورج ده زي ما قلنا الروماتيك اورتيك ريجورج بيتسمع على السكند اورتيك اريا اللي هي في الثيرد ليفت انتركوستال سبيس. ده propagating along left sternal border، وعشان اعلي صوته اكتر واسمعه احسن اخلي العين leaning forward. يبقى انا ميترال ستينوزس عشان اخلي صوته يعلى اكتر واتاكد واسمعه اعلى اخلي العيان يجي على الليفت لاترال بوزيشن. الميرمر بتاع الاورتيك ريجورج واورتيك ستينوزس اخلي العين يقعد and lean forward. ده هو عشان ما ننساش المنظر. الميرمر بتاع الميترال ستينوزس المسموع زي ما انتم واخدين بالكم بالسماعه، لو لاحظتوا هتلاقيه بيتسمع بالكون او بالبيل والعيان على الليفت لاترال بوزيشن. الميرمر بتاع الاورتيك ريجورج روماتيك اورتيك ريجورج بيشنت يقعد ويلين فورورد لينينج فورورد وبيتسمع على السكند اورتيك اريا. رابع حاجة بعلق عليها في الميرمر هو الكاركتر. كل ميرمر ليه كاركتر مختلف عن التاني. الميرمر بتاع الميترال ستينوزس اسمه رامبلينج، في صوت زي القرقرة ار ار تك ار تك، حيث تك ده الفيرست هارت ساوند اللي بيبقى عالي في حالات الميترال ستينوزس. ميترال ريجورج سوفت بلوينج، حالات الاورتيك ستينوزس الميرمر بتاعها بيبقى هارش ايجكشن سيستوليك. حالات الاورتيك ريجورج الميرمر بيبقى ايرلي دايستوليك سوفت. لب الطبيعي لب دب، الفيرست والسكند هارت ساوند لب دب لب دب. لو في اورتيك ريجورج اسمع بدل لب دب اسمع لب تح لب تح. والفي اس دي برضو بان سيستوليك وهارش.
تاني mitral stenosis rumbling murmur تك تك تك. mitral regurg soft blowing aortic stenosis harsh ejection systolic murmur aortic regurg soft early diastolic لبتح لبتح لبتح. خامس نقطة بعلق عليها في الميرمر هو الجريد. الميرمر اسمه الميرمر الجريد بتاعهم من 1 ل6، حيث 1 ده أصعب ميرمر في السمع بيحتاج اكسبرت عشان يسمعه، انما جريد 6 ده واضح جدا تماما لدرجة انك ممكن تسمعه السماعة بعيدة عن الشيست وول. يبقى الميرمر لما علق عليه بعلق على تايم سيستوليك ولا دياستوليك، site of maximum intensity، propagation، character and grade. اخر نقطة بعلق عليها هي الاديشنال ساوندز او الاكسترا ساوندز زي S3 و S4، ejection click، opening snap، بريكارديال راب، جالوب. الحاجات دي هتعرفوها بعدين ان شاء الله. انما تاني الاوسكالتيشن اوف ذا هارت بعلق على 3 بوينتس. هارت ساوند يعني لو على الميترال او ترايكاسبيد اريا بعلق على الفيرست هارت ساوند، ولو على البيز اللي هو البلمونري اورتيك اريا بعلق على السكند هارت ساوند. بعلق على الميرمرز وبعلق على additional sounds اذا كان فيه او مفيش. لو مفيش هتقولي no additional sounds. Thank you.